بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم محمد شاهين التاعب من قناة الدعوة الإسلامية على اليوتيوب، وفيديو جديد من سلسلة اعتراف خطير. الاقتباس اللي هنقراه النهاردة أرسله الأخ أبو عمار الأثري، ربنا يحفظه ويبارك فيه. فأي شخص عنده اقتباس خطير عاوز ان احنا نعرضه في هذه السلسلة يتواصل معانا بأي طريقة من الطرق اللي موجودة تحت في وصف الفيديو. الاقتباس اللي هنقرا منه النهارده من كتاب رائع جدا اسمه قصة الكتاب المقدس، كل ما تريد أن تعرفه عن الكتاب المقدس. تأليف مجموعة من العلماء على رأسهم أف بروس اللي احنا جبنا سيرته في أول فيديو في السلسلة، وكمان من ضمنهم فيليب كومفورت، أحد أكبر علماء النقد النصي للعهد الجديد ودراسة مخطوطات العهد الجديد والتاريخ المسيحي المبكر. فيليب كونفورت ده له كتب تكست بوك عالمية في موضوع النقد النصي ودراسة مخطوطات العهد الجديد. الكتاب طبعا من إصدارات دار الثقافة اللي بتتحفنا بكتب بروتستانتية أجنبية مترجمة في غاية الروعة. الكتاب الأصلي بعنوان The Origin of the Bible ومتسجل باسم فيليب كونفورت. الكتاب عبارة عن مجموعة من المقالات في مواضيع مختلفة كلها مختصة بالكتاب المقدس، وكتاب هذه المقالات من كبار علماء مدافعين بروتستانت أجانب. المقال اللي احنا هنقرأ منه الاقتباس بعنوان نصوص ومخطوطات العهد الجديد من تأليف فيليب كومفورت. فيليب كومفورت من كبار العلماء المتخصصين في الموضوع ده، موضوع نصوص ومخطوطات العهد الجديد والنقد النصي ومحاولة استعادة النص الأصلي. موضوع النقد النصي للعهد الجديد عملنا عنه سلاسل كثيرة جدا جدا، فستجد روابط كثيرة تحت في وصف الفيديو. في الصفحة رقم 137 فقرة تحت عنوان لمحة تاريخية عن استعادة نص العهد الجديد نظرة عامة. أي الكلام في غاية الخطورة، والكلام ده ما بيتقالش غير في المراجع الأجنبية المتخصصة، وكويس جدا ان احنا لقينا ان مرجع زي ده مترجم الى اللغة العربية علشان المسيحيين العرب يعرفوا الدنيا واصلة لحد فين. هنا فيليب كومفورت بيحاول يفرق ما بين حاجتين لازم نفهمهم كويس قوي: النص الأصلي والنص اللي اتنشر بالفعل للكتاب. يعني ايه الكلام ده؟ يعني لو احنا اعتبرنا ان كاتب انجيل يوحنا كتب الانجيل، ده يعتبر النص الاصلي، لكن هل هو ده النص اللي وصل للناس؟ مش بالضرورة. في بعض الاحيان كان بيحصل الاتي: ان الكاتب الاصلي كتب الكتاب فهو ده النص الاصلي، وبعدين اعطى هذا الكتاب لبعض تلاميذه او ايا كان اللي حصل، ان بسبب ظروف مجهولة في الاساس هذا النص الاصلي اتعدل عليه واتعمل عليه عملية تحرير، زي الكلام اللي احنا قلناه عن انجيل يوحنا. وفي النهاية هذا الاصدار المعدل المحرر هو اللي اتنشر ما بين الناس. انتوا شايفين الموضوع واصل لحد فين؟ هنا بيقول: عندما نتكلم عن النص الاصلي نشير الى النص الذي نشر، وهو النص كما كان في شكله النهائي بعد التحرير وصدر لينتشر في المجتمع المسيحي. بالنسبة لبعض كتب العهد الجديد زي تحديدا أبرز المثالين إنجيل يوحنا وسفر أعمال الرسل، هناك فارق كبير بين النص الأصلي والنص الذي تم نشره. بعد أن يكتب الكاتب النص أو يمليه على آخر، يقوم هو أو مساعده بالتصحيحات النهائية ويرسله للنشر. وكما هو الحال بالنسبة للكتب التي تنشر في العصر الحديث، كذلك الأمر في العصور القديمة، فالكتابة الأصلية للكاتب ليست دائما نفس ما هو ينشر بسبب عملية التحرير. طب إذا كنا إحنا ما نعرفش مين الكاتب الأصلي من أساسه، ولا نعرف مين اللي عمل عملية التحرير، فهموني بالله عليكم كيف نثق في مثل هذه الكتابات؟ على أي أساس نثق في إنجيل زي إنجيل يوحنا ومعروف عند العلماء ان ده سفر من الاسفار اللي حصل فيه الكلام ده، ان النص الاصلي اتكتب وبعدين في حد عمل عليه عملية تحرير واضاف وحذف وبدل وغير وظبطه بالشكل اللي اتنشر بيه؟ لا نعرف مين الكاتب ولا نعرف مين المحرر. وبعدين المفروض نمسك انجيل يوحنا نقرأ فيه نصوص
بيتم الاستشهاد بيه على انه بيثبت الوهية المسيح ونقول امين ونؤمن. فالكتابة الاصلية للكاتب ليست دائما نفس ما هو ينشر بسبب عملية التحرير، ومع ذلك فإن الفضل في النص النهائي المحرر يعود للمؤلف اللي احنا اصلا في اغلب الاحيان ما نعرفوش. خلي بالك هنا بيقول نقطة في غاية الاهمية، هو مش بيقول ان النص اللي اتنشر ده كتبه المؤلف او يعرفه، لا، ده هو غالبا بينسب للمؤلف. يعني ايه؟ يعني بيتقال في الاخر ده انجيل يوحنا، فكل اللي فيه بينسب في النهاية ليوحنا، ولا احنا نعرف يوحنا مين اللي كتبه ولا نعرف مين اللي حرره، بس هو في الاخر كله بينسب للمؤلف. ومع ذلك فإن الفضل في النص النهائي المحرر يعود للمؤلف، وينسب الكتاب الذي نشر إلى المؤلف، ويعتبر النص الأصلي الذي صدر ببصمة الكاتب الأصلية اللي احنا ما نعرفوش أصلا. هنا بقى بيقول لك كلام يعني قوي جدا، وهنجيب اقتباسات تانية في نفس الموضوع لأن الموضوع ده في غاية الخطورة. يعتقد بعض العلماء أنه من المستحيل استرداد النص الأصلي للعهد الجديد اليوناني. هنا هو بيتكلم عن مهمة النقد النصي، واحنا قلنا قبل كده ان النقد النصي علم النصارى اضطروا اليه اضطرارا بسبب مشاكل عندهم، وهم مشكلتين في غاية الأهمية. المشكلة الأولى ضياع النصوص الأصلية، والمشكلة الثانية ان المخطوطات اللي ما بين ايدينا ما بينها وما بين بعض اختلافات، فيجب على الدارسين زي ما قرينا في اقتباس قبل كده ان هم يجمعوا هذه المخطوطات، يطلعوا منها المخطوطات اللي هم شايفين ان عليها القيمة، وبعدين يقارنوا هذه المخطوطات اللي هم شايفين ان عليها القيمة ويطلعوا منه النص اللي المفترض يكون الأقرب إلى الأصل. ففكرة ان في أصل ضايع وفي مخطوطات ما بينها اختلافات، من خلال المخطوطات اللي ما بينها اختلافات بنحاول نوصل للأصل. هل هنقدر نوصل للأصل ولا لا؟ والله قال لك يعتقد بعض العلماء أنه من المستحيل استرداد النص الأصلي للعهد الجديد اليوناني. هنا بيتكلم على العهد الجديد ككل، لأنهم لم يتمكنوا من إعادة بناء التاريخ القديم لنقل النصوص. يعني إيه موضوع التاريخ القديم لنقل النصوص؟ يعني المفروض كان في مخطوطة أصلية لأي كتاب من كتب أسفار العهد الجديد، في حد عمل من النسخة الأصلية دي نسخة، وأثناء عملية النسخ حصلت أخطاء أثناء عملية النسخ، وبعدين ممكن حد تاني عمل نسخة تانية من الأصل، أو في حد عمل نسخة تانية من النسخة الأولى. المهم إن في حاجة اسمها مخطوطات في النص ما بين النسخة الأصلية والمخطوطات اللي وصلت لنا. هو ده تاريخ انتقال النص، وده تاريخ مفقود، لأن في فترة ما بين الأصل والمخطوطات اللي ما بين إيدينا ما عندناش فيها مخطوطات، لا نعرف على وجه اليقين كيف وصل النص اللي موجود في المخطوطات اللي ما بين ايدينا دلوقتي. وبالتالي العلماء بيقولوا ايه؟ طب احنا هندرس هذه المخطوطات ونقارنها ونطلع منها نص هو اقرب ما يمكن للاصل، لكن لا يمكن لعاقل ان يجزم ان هو ده اللي كان موجود في الاصل. ليه؟ لانهم لم يتمكنوا من اعادة بناء التاريخ القديم لنقل النصوص. بعدين بيقول لك بينما يبدو علماء عصريون آخرون أقل تشاؤما، ولكنهم لا يزالون حذرين لأنهم لم يتأكدوا من إمكانيتهم من استعادة التاريخ القديم. يعني في ناس بتقول لك انسى، في ناس تانيين بيقول لك والله مدى ثقتنا في شك، والبعض الآخر يبدون متفائلين لأننا نمتلك العديد من المخطوطات القديمة الممتازة الجودة. طبعا الممتازة الجودة دي زي السينائية والفاتيكانية، اللي منها السينائية لقوها في سلة زبالة، ولما نقارنها بالفاتيكانية بنلاقي آلاف الاختلافات. عملنا فيديو قبل كده عن المخطوطة السينائية اللي هم لقوها في سلة زبالة. ولأن نظرتنا للفترة المبكرة التي فيها انتقلت النصوص تتوضح أكثر فأكثر. طبعا في فرق ما بين إن نظرتنا للفترة المبكرة تتوضح وما بين هل احنا نعرف تاريخ انتقال النص ولا لا. المهم في النهاية إن الاقتباس ده في غاية الأهمية، لأنه بيتكلم عن نقطتين. بيتكلم عن نقطة إن في بعض الكتب أصلا اللي اتنشر لنا واللي وصل لنا ده غير النص الأصلي اللي كتبه المؤلف اللي احنا ما نعرفوش أصلا، بس في الآخر كله بينسب للمؤلف وخلاص. والنقطة التانية
ان مفيش امل اصلا، او زي ما بعض العلماء بيقولوا انه من المستحيل استرداد النص الاصلي للعهد الجديد اليوناني، لانهم لم يتمكنوا من اعادة بناء التاريخ القديم لنقل النصوص. انا ساكتفي بهذا القدر في هذا الفيديو. لو حاز الفيديو على اعجابك فلا تنسى ان تضغط على زر اعجبني، ولا تنسى ان تقوم بمشاركة الفيديو مع اصدقائك المهتمين بنفس الموضوع. ولو كنت قادرا على دعم ورعاية محتوى القناة، لو انت شايف ان هذا المحتوى يستحق الدعم والرعاية، فقم بزيارة صفحتنا على باتريون او باي بال، او قم بالانتساب للقناة. ستجد اللينكات كلها تحت في وصف الفيديو. الى ان نلتقي في فيديو اخر قريبا جدا باذن الله عز وجل. لا تنسوني من صالح دعائكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.